عندك شوية صدر تاع دجاج وزوج حبات تاع بطاطا، تجيبيهم وتجيبي داك ال moule الاسطوري اللي عندك، وروحي نديرو هذا الغاتا. شوفوا كي تجي شابه وتجي مفرمجه، شنقول لك على البنه. ها هي الزينة تاوعي. نبداو بسم الله. جبت انايا مقلة، درت فيها شوية تاع زيت، درت انايا حبه تاع بصل مرابيه، ما تكونش كبيرة بزاف، متوسطه مع ال moule صغير شوية. الا بغيتي ديري في plat واحد اخر كبر الحبة تاع بصل. انا درت الحبة متوسطه مع الدجاج، ما عنديش بزاف الدجاج، كنت طحنته في ال hachoir، قلت لكم عندي غير شوية برك. غادي نقلي داك الدجاج مع البصل غير كيما هكا نحلاه. شفتو الدجاج غير شم النار يتكور، غادي نحلاه كاع. دينا les épices، انا درت توابل تاع الدجاج، شوية تاع حرور، شوية تاع ملح. غادي نقلي غير شوية برك وندير هنا مغرف طوماطيس تاع القوطي. هذا الغدا قلت لك تجيكم ما شاء الله وتسحقوها رمضان ثاني، وصفه سهلة وخفيفة وما تديش الوقت بزاف. انا شحبه تاع بطاطا اللي كانوا عندي تواله غليتهم ودرت فيهم هذا الغدا. درت انا شوية تاع ماء، نحرك غير كيما هكا شوية ونطفي، يعني ما تخليش الماء تنشف كاع. نروح انا نوجد البيشاميل. هذا البيشاميل ما فيها لا مارغرين لا والو، المارغرين اصلا ما كانش عندي. درت انا شوية تاع زيت، درت مغرف كبيرة تاع فرينه وزدت هذيك شوية، نقلي ديك الفرينة غير كيما هكا. شوفوا ما تنحرق لكم ما والو، توليكم كيما الكريمة وتجيكم بنينه. هذا البيشاميل ندير هنا شوية تاع ملح، شوية كري تاع الفرماج، شوية توابل الدجاج. شوفوا هنا البيشاميل تاعكم ما تجيكم بنينه، تبلوها، ما ديروش غير حليب والفرماج وصاي، تبليها باه تجيكم شابه. انا مين بدات تتقلي شوية درت انا شوية تاع fromage râpé، هنا اي فرماج عندك، وزدت وحده slice كانت عندي هكا باش البيشاميل تاعي تجيني بنينه. ما درتيش فيها المارغرين، قوي فيها الفرماج باش تعطيك بنه شابه وتجي القوام تاعها يجيك شباب. شوفوا القوام تاعها كي يجي، تجيكم تكسل بالفرماج. نطفي عليها ونروح نجيب ديك الحبة تاع البطاطا. قلت لكم كانوا عندي شي حبات كبار، مرستهم غير كيما هكا، مرسيهم غير بالمغرف ولا بالفرشيطه. وهنا يعطيك تزيدي معاه شوية تاع فرماج، شوية تاع حليب، زعما هنا كيما تبغي، زعما الحاجة اللي عندك ديريها. انا هنايا درت غير الملح ودرت شوية تاع حرور وغادي نخلط غير كيما هكا. قلت لكم هذه الوصفة ساهله وخفيفة وما فيهاش صوالح بزاف، وزعما ما تديش معاك الوقت، في 5 دقائق توجديها. نقلحها على جهة ونجيب ال moule الاسطوري. شوفوا ال moule الاسطوري كاين زوج، كاين هذا اللي يجي فيه القنات كيما هكا يسيلو، وكاين اللي يجي مدور القنت مكاش، هذاك زعما هذاك شباب، بصح كيما هذا يسيل لك. انا هنا راني بلعتها بالعجينه، شوف كنت دايرة فيه البسبوسه ونخاف هذاك ال sirop يسيل لي، سما لي نحط plat في وسط plat باش هذاك ال sirop ما يسيليش في الكوشة. قلت لكم الا بغيتو تشرو ال moule الاسطوري اشرو هذاك اللي جاي مدور باش زعما ال sirop تاعكم ولا الشربات تاعكم ما تطيحلكمش. هنا درت شوية تاع بطاطا في الحواشي، انا ماني دايرة بيشاميل زعما ما نخافش منها، بيشاميل ثقيلة، مسحتها بشوية تاع زيت ودرت انا شوية تاع بيشاميل في ال moule، وغادي ندير دوك الكرات تاع البطاطا. هنا البطاطا تاع قلت لك الا بغيتي تبنيها ديري شوية تاع حليب، ماشي حليب سائل، حليب غبرة، وديري معاه شوية تاع فرماج ولا شوية تاع دهان، تجيك بزاف شابه. وهنا جبت فنجان وجبت طرف تاع sachet، هنا السوليفان ما كانش عندي، ماشي كاع هذيك البطاطا على حساب الفنجان. وغادي ندير من هذاك الدجاج ونزيد شوية تاع fromage râpé. تبغي انت قبل ما ديري الدجاج ديري شوية تاع slice هكا، حبه تاع slice تحطيها وتحطي الدجاج تاعك وديري فرماج من الفوق. قلت لك تجيك ما شاء الله هذا الطبق الرمضان يهبل. وهنا الا كان عندك فنجان صغير زعما بغيتي الكرات صغار ديري فنجان صغير ولا moule صغير ثاني يجوك بزاف شابين. انا شفت غير هذا الفنجان قدامي درت فيه، المهم جاوني 4 حبات كبار. ها هي الزينة تاعي شابات. اللي دخلت قناتي وشافت الوصفات وراهم يعجبوها الوصفات تاوعي، ما تنساش دير لي j'aime، تخلي لي تعليق هكا باش ودي لي متابعه هكا باش يوصلوها الوصفات جدد، وثاني باش الفيديو يطلع. واللي دخلوا عندي جدد مرحبا بكم، كيما قال لك الدار داركم. انت غير قولي الوصفة اللي راكي باغيتها وحاضر ناظر بالنواظر. ما تنسونيش برك الزينة ديروا لي متابعه في الانستغرام، ان شاء الله غادي نحط لكم وصفات خفاف ساهلين، نحط لكم يومياتي، نحط لكم الكواليس تاع الطبخ، مشترياتي، المهم حاجة خفيفة. المهم الحاجة اللي ما نقدرش نحطها في اليوتيوب نحطها في الانستغرام. شوفوا الزينات اللي طلبوا مني الوصفة تاع الشامية غادي نحطها لكم في هذا ال moule الاسطوري. ماشي ما درتهاش انا، كي نبغي ندير حاجة نبغي ندير الوصفة نيشان. انا سميت ما صبتش هذاك تاع الشامية تاع القابسه وليت نصيبها مكتوب غلط، كنحلها نصيبها رقيق على بها ما حطيتش. هذا خاطر شي بيدو، كنت تشوفوا داك البيدو اللي راه حدايا، هذاك بيدو معمر شي تشيشه، ماشي سميت تشيشه تخرج لك علامة. شوفوا انا كملت كاع درت شوية تاع fromage râpé. هنا الفرماج اختياري، تبغي ديري تبغي ما ديريش، اصلا البيشاميل راه فيها الفرماج. وها بنات الغدا تاعنا شوفوا كي جات شابه، قلت لك تجي ما شاء الله. هنا داك المقطع راح لي من خرجتها من الكوشة وقطعتها، بصح راه يبان قدامكم الشبوب البنه تفرميج وهذيك البيشاميل قلت لك تجي ما شاء الله كي تبناها. وثاني درناها غير بالزيت زعما ما كان لا مارغرين لا والو، بصح تجيك بنينه. شوفوا يا بنتي تجيك ما شاء الله. ها هي الزينة تاوعي، ما تنساوش ب j'aime واشتراك. الوصفة الجاية ان شاء الله. bye bye.